نحط انا ثلجه فوق العجلة نقز عليها الثلجه، okay. يزرب باك عينك zone ازرب. تهضر يس. اصعد اصعد اصعد. نصعد. اصعد اصعد العجلة، جي جي صح. واو واو. شوف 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 شوف. اسمع drop الفوق يا drop ه. واو drop ه زبي. وش رايك؟ قحبة على بيها ما شفتوش قبيلة. اعطنيك فيا بال drop ات مازال ما حشمتش. وش رايك؟ يعني عليها انا امي وش درت لك انا؟ وش درت لك انا امي باك وش درت لك؟ رحمة على الوالدين قول لي وش درت لك؟ وش درت لي؟ ما درت لي والو، بس شفت الطريقة. يعني اعطيك فيا drop فوق راسي يا زبي. اصبر. يدخل قلبه. وتحط ثلجة وتقعد وتحط ثلجة شفتها. يا ولدي ما ناش في رومات رحمة على الوالدين، روح قومنا ومن بعد سهل نحكوا في هذيك، من بعد ندخلوا entraînement ونديروا room. اخويا عندي 70 room نتيك تيك. الرجل صح. اصبر نسكر عليهم من الباب من هنا باش ما يدخلوش. اصبر. سكر سكر واقعد هنا ما تخرجش من القلب برك. ايوه صح. سكرنا الباب اصبر. هو ايوه ثلجة من هنا اصبر. حبس حبس خليها بس يا خليها، هاي راحت الاخرى فينا. نكسر هذه باش نرجع. حبس يا حبس يا زلمي ارجع عن امي. او نكسر الثلجه هذه باش ما تنحاش الاخرى، فهمت؟ راح تقتلني راح تجلط، راح قلبي الزبي، راح قلبي الزبي. انا خرجت يعطيك موت، يعطيك بثنيه وضربه بمدريه هالعشيه. هيا نحي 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 السلاح واجري. نحي السلاح واجري. هاو نحينا ام السلاح هاي. يلا لا. هاو هكا اسرع. يا بس راح تفايتي. هاو فايتي بسلاح، نشوف نمشي اصبر. وين السلاح انا امي؟ ياك طيشتو. اصبر اصبر تو نجيب سلاح اصبر. كام كام كام. نوض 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 بك نوض نوض صحيح. نحتاج الى المال من اجل العناصر. اقسم بالله لدينا صورته. هيا يا مكره يهودي بعد يهودي. انا امي نكت سلاح وكل شريته تاع الماكينة وما نوطنيش. هاو قلت لي باه تفيتي وعندي سلاحات سوي. واه انا امي خليني شوية انا امي لعمري. مو انت قلت لي هلا باش تفيتي ما نجيب سلاح نجيب. يا ربي نيكوك يا ربي يا ربي يا ربي هالعشيه واليوم جمعه يا ربي يقتول يداك تقولوا ايام ان شاء الله. لقيت السلاح الازرق هذا اصبر. اصبر. وانا واش نندب بيه السلاح الازرق كي ما نوتنيش؟ نضرب به انا. انا نحي سلاح وجري انا نحي سلاح وجري. نحيت سلاح هذاك وزيد نحي سلاح هذا. يدينا الرب عندك سلاحات لابي كاروت وهذيك انا امي تجري بسلاح دروك. ربي ياي راح يجلطني. هاي انا نحي سلاح. ها نحيناه وبعد نحي سلاح لاني ناكل تليفوني دروك ناكلو انا في زر. هذا ثاني سلاح. يا لا يا لا لا. روح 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 هاي 200 هيك بكري ماكش حتنوض من 200. روح يا زلمة يا زلمة ليكو. امساس قطع لك الايام نتاعك.